Hello everyone، كيفكم؟ معكم ماجد. وهلا هذا اخر واحد من شكله يمكن تبع ابو الحامل طالع من game، يعني انه مصيف خارج تغطية. الباقي لاعبين عم يلعبوا كانوا جدية، كان game قوي كتير، بس هذا ابو الحاملة يمكن خارج تغطية. ف okay no problem، المهم نكمل جلد. القاصفة يا جماعة كتير رائعة، كتير تجلد بشكل رهيب مثل ما عم تشوفوا. هي قاصفة فعلا من القاصفات الواقعية مثل ما قلنا من قبل. ف شيء رائع. Jackknife، اسمها Jackknife، خلص هاي القاصفة اسمها Jackknife. Okay okay، game تاني بهالتشكيلة هلا الرائعة، بهالخريطة الرائعة. الخريطة كتير جميلة وما اتمنى ما يغيروا فيها. هذا وال HMS السفينة كتير قوية، دفاعاتها قوية كتير بصراحة، كتير قوية. أوه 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 stop. يلا يلا يا Jackknife، فرجينا قدراتك. ال skin الفضي عجبني كتير، من أجمل السكنات في ال game. يلا Jackknife، نضرب الصواريخ لنشوف هلا صب الشعلات. ايوه بس لو إنه بس يلا الحلاوة فيها reload سريع، رشات تضرب مسافات بعيدة. Okay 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 okay، بس نملون وهلا بنهرب. Jackknife قاصفة فضائية هاي يا جماعة، هاي قاصفة فضائية Jackknife موجودة من الواقع. اوه سريعة سريعة، هي بس مشكلة فيها وقت الالتفاف المناورة بطيئة، هاي مشكلتها. ولكن بالمسافات المساحات البعيدة كتير ممتازة. بدي اقضي على هذا. إيه يا بخش القلب، تعال تعال تعال، خلينا نجلد اجلدي Jackknife. يلا يا عمو، يلا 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 يلا. والله بدنا قوي Jackknife يا جماعة، بدنا ممتاز. خلص راح Jackknife. Okay وهلا مع رومبات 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 اسمها كمان ايضا فضائية، مشروع طائرة فضائية تطير على الفضاء وترجع للأرض. هذا كله موجود من الواقع ليس من الخيال. توقعت خيالي لكن لا لا لا، غير واقعي. هذا هو الغواصة، شكله ما عم ياكل جاصة، شكله نايم لأنه عايم، أو يمكن عنده صواريخ ما بتضرب إلا ليكون فوق، لأنه لو إنه مثلا طالع خارج اللعبة كانت الغواصة مشيت، ما بيضل ثابت موضوع. فهذا عنده صواريخ تضرب من فوق، فلحتى هيك عايم. إذا غاص لتحت بيكون فعلا مثل ما قلنا باص. يبي اللمعان عن جد عاملين الجرافيك تبع اللعبة شيء رائع فعلا. نقول له up بس، ولكن هاي سرعة الكتابة صارت نط. تعالى عاملين طريقة مثل توي الجناحات. Okay يلا. اوه عم دفاع قوية، دفاعات عم 80,000 كاملة. جرب مرة تانية، اضرب بدي راح تجيب. حلو حلو حلو، لا قوي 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 قوي. خلوني اياه، خلوني اياه، خلوني اياه. Oh my God. اقعدوا هلا استنوا ابو الغواصة نزل هلا بلش ياكل نجاصة. المفروض الرشاش يضرب الغواصة، أنا هيك حسب ذاكرتي المتواضعة، ما بعرف. Okay no problem، تفضلي ايها المروحية. الدرون مستواه 23 وعايم لي تحت، عم يعمل لي قيلولة. اوف اوف، هذا كان بوبو عم يلعب فيها، baby صغير. يلا خلصنا، عم بين لنا وقت ولو خلاص مش الحال، مات بلع. بس kill واحد منيح. يلا كتر خيركم. فبنستمر بالجلد وبنستمر البان special jackknife بان. okay. انطلق يا قطة. طبعا راح نأمن عليها. هاي كشفناها. alright، وهلا الشباب راح يهجموا. بان special رومبات. خلص ولا هلا البان special، خلاص خلينا على الرومبات. stop، انت وين طايرة؟ يلا يا jackknife فرجينا قدراتك. jackknife، سكين knife، سكينة jack، جاكي معه سكينة. حلو. 200. والله قاصفة رعب رعب الرشاش هي ضعيفة. بنت خالتي. okay وين رايح؟ يمكن انا وقت نزلت story بالسيارة رايح على البحر. okay okay استني وين رايح؟ نوبل بن. شو مشان هالسفينة عم تضل شفافة يا جماعة؟ هاي عم تصير بس وقت عم تقرب عليها بتظهر. يمكن في خطأ ببرمجة هاي المشكلة، مو انه هاكر معك، هاي المشكلة في هون احيانا خطأ بالبرمجة تبعت ال game، يكون في اخطاء فبتصير هيك. عرفتوا كيف؟ انا لا لكم شوفوا الشباب، راح منابي، ولكن مشكلة دول القذايف تبعوتها ما عم يجوا على السفينة بشكل كامل، هاي مشكلتها. وفي بطء الصواريخ وبطيئة هي كمان يعني. يلا منيح، ماشي الحال ماشي الحال، بندبر حالنا مثل ما تقول، دبر حالك دبر حالك. أوب. يلا خلصنا. شفتوا قد ايه ضرب؟ يعني 18 شعره ما بيموت. اوف، واخيرا شرفي jackknife، شرف عفوا هو ذكر وليس jackknife. القاصفة jackknife الفضائية تنطلق وتهجم وتضرب ضرباتها صواريخها قد ايه damage حلو 210 ما عدا الرشاش. حلو يا بي يا بي يا بي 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 بيو بيو. هلا انا عم انتحر بس يلا ما مش. يا حبيبي هاي دفاعات الجوية رعب، هاي دفاعات الجوية رعب. ومع اني والله المتات الصواريخ يا جماعة على jackknife قوي. لقلكم ليش؟ هاي الحاملة بالذات اللي هلا كنا بنقصفها دفاعات الجوية قوية. أنا دائما وقت بهجم عليها مثلا بال KBX الصواريخ بينصدوا نظامي. فال jackknife متانة الصواريخ كتير قوية، كتير كتير. يعني عم بهجم على حاملة روكس تاع ال game. مباراة حلوة وشكرا. بس نسيت لكم، هلا راح تشوفوا هذا ال game بدون صوت، بدون صوت يعني تفرجوا هيك. بتمنى انكم تشاهدوا استمتاع، و بنصح بحط قاصفة كثير رائعة. يلا شوفكم game جديد ان شاء الله. يلا سلام شباب.